السلام عليكم خوتي خواتاتي، كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيدة ان شاء الله، ويلقاكم الفيديو ديالي في احسن الاحوال. نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. دابا كندير معكم واحد الفيديو خفيف ظريف هنايا في هاد الغابة. هنا الشجر ديال اركان كنت صورته معكم شحال هادي، ها هو الشميشه ضاربه، كنت صورته معكم شحال هادي. هانتوما جبنا الوليدات هنايا يتمرمدوا شوية. المهم الطبيعة ما كايناش بحكم الشتا هنا ما كطيحش بزاف في اكادير، كاين هنا غير الشجر ديال الاركان، كاين لهيه ما شاء الله لهيه كاين واحد الفدان ديال شي سيد داير فيه الطرا. ها انتم كما كتشوفوا هنا الغابة الشجر اركان، كاينين العائلات في الجهة الاخرى ما بغيتش نصورهم. جيت لهنايا هاد البلاصة هادي ايوا باش ما نشدوش الناس، باش الناس يبقاو على خاطرهم. الوليدات درنا لهم الزعلوله كيلعبوا بها لهيه، كيلعبوا كره. نتمنى ان شاء الله الفيديو ديالي ينال الاعجاب ديالكم. شكرا لكم على الدعم ديالكم، شكرا لكم على التشجيعات ديالكم. دائما كنحاول نشارك معكم فين مشيت فين جيت. كيما كتعرفوا عليا اختي تهليت فيكم، صورت لكم الموسم ديال سيدي سعيد، صورت لكم المهرجان اللي داروا لينا بالليل. واليوم درنا هاد الخريجه خفيفة حيت هاد العطلة صراحة ما خرجنا فين، ما سافرنا ما حتى شي حاجة. الوليدات مقبلين على الامتحانات ديال الجهوي والبكالوريا، الله يوفق الجميع ويوفق الوليدات ان شاء الله كاملين يا سيدي يا ربي، ويسهل عليهم حتى يوصلوا لداك الشيء اللي كيتمناو. ها انتم يا اختي زوينة زوينة الطبيعة. شي هذيك اللي قالت لهم خرجي غا بالرداتين الخلا gratuit، وهذا الخلا هذا هو الخلا اللي هضرات عليه. ها انتم لهيه كاين في هاد الجهة كاين المطار، داكشي اللي صورت لكم. ودابا غادي نشارك معكم. المهم جبنا ال goûter ديالنا وجبنا داكشي اللي قسم الله مع العائلة، الله يخلف عليهم. عوض ما نتجمعوا في الدار جينا لهاد البلاصة هادي درنا فيها ال goûter ديالنا، الله يخلف عليهم ساكن. ايوا هذا ما كاين المطار هنا، المطار ديال المسيرة ديال اكادير، كيجيو ليها الناس. هاد الغابة هادي معروفة بزاف بزاف بزاف. ايوا كما قلت لكم على الوليدات جبناهم يديفولاو شوية قبل الامتحان باش عاوتاني هاد ال 15 يوم اللي بقات لهم الامتحانات ديالهم يدوزوها بخير وعلى خير، يكونوا en forme. وشكرا لكم الاخوان والاخوات على الدعم ديالكم، وعلى كتقولوا صباح شاركي معنا اي حاجة، اي حاجة درتيها. ها انا شاركت معكم هاد الخريجه هذه خفيفة وظريفه. ايوا صافي هذا ما كان الاخوان. نتمنى ان شاء الله الفيديو ديالي ينال الاعجاب ديالكم، وما تنساونيش باللايكات والكومونتيرات الزوينين، الله يخلف عليكم. شكرا لكم بزاف بزاف. ها انتم راه تهليت فيكم، ها صورت لكم الطيارة الاولى الطيارة الثانية. ها جينا حدا المطار هنايا، هادي غادا جاية الطوبيس تاع السما. هادي ما شاء الله. المهم هذا المتنفس الوحيد هنايا بالنواحي ديال اكادير. خرجنا الوليدات شوية اليوم. الطيارة ديالاش؟ وديك الجوج مع دوك الجوج هذيك الربعه اللي كاينه هنا، ياك هي غير ربعه اللي كيلعبوا فيها. كاينه فيها غير ربحوا كرسي؟ عادي ربح فيهم. هاو دري لي ما يتيران. هاي ما خير حسن الا يقيمه. ماما كلينكس كاين؟ اي كاين واخا. لا التصويره مازال. لا وتقول كلشي غيدوز. هذا ستوري وبلاتي. ها الحكومة ها جاد ها ام ياسين، ها هي دايرة الصينية. ها العائلة الاخرى ها هي، ها تحياتي مولات القهوة ها هي. لا عمران راه عمران، شي عمران، ها عمران، هادي نهيله. بنت انا وجهي. ها انت يا اختي كلاو هما يمشيو. ها شوف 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 خلاو، شوف شوف خلاو. الخير والبركة مازال. اي مشاو خلاو لينا حنا الروينه. ها الزعلوله فين درناها؟ ها انت هنا اختي، هنا فين كانوا الزعلوله يتزعل الجاد. ها انت اختي، انا نتزعل نتشقل.